طبعا اكو ناس صار لهم سنين بالجبهة، 3 سنوات، 2.5 سنة، يعني اللي انقتل اخوه، اللي انقتل ابن عمه، اللي انقتل قرايبه، هواي شهداء راحوا حتى يحررون كم منطقة. واكو ناس صار لهم باربيل 3 سنوات خاتلين، صورهم كلها بالمصايف وببيخال وبالقلعة وبسليمانية. ورا ما تحررت منطقته اجى على الحاضر، لبس البدلة العسكرية هاي المضروبة اوتي الزينة النظيفة، واختار كم بيت مفلش وكم مدرسة مفلشة وكم شارع مضروب، ووقف يمه وشال رشاشته، واثناء عملية تحرير منطقتنا واثناء عملية تحرير فلان منطقة وفلان محافظة، وهو صوره قبل اسبوع بالمصيف. يعني احنا ليش وقت نبقى واحد يصعد فوق ظهر اللاخ؟ والله العظيم ايش قد شايف شغلات تافهة، بس اتفه من هاي الشغلة ماكو. يعني اكو ناس هواية انا ضايفهم صار له 2 سنين موتني، صوره كلها بالمصايف ولا كانه ما اكو شيء. ورا ما تحررت المنطقة على الحاضر اجى لبس العسكري وشال رشاشته ووقف، مبينة بدلته ذيك شيء مكويه، مكويه بعدها جديدة، شكو بيت مفلش وقف يمه شال رشاشته. يعني ليش وقت احنا نبقى هيك؟